باب في فضل قول لا اله الا الله. روى الطبراني عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وفي قلبه لا اله الا الله موقنا دخل الجنه. وروى البخاري ومسلم وغيرهما عن عباده بن الصامت رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل وروى الترمذي وابن حبان وغيرهما عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول افضل الكلام لا اله الا الله وافضل الذكر الحمد لله قال الحافظ ابن حجر هذا حديث حسن